السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم درس التنفس عند الإنسان، وهو أحد دروس علوم حياة الأرض للسنة الثالثة إعدادي للدورة الأولى. الشرح غيكون في هذا الفيديو بالعربية والدارجة، حيتاش في الفيديو اللي فات شرحنا الدرس ديال لا ريسبيراسيون شي لون بالفرنسي والدارجة، يعني كان موجه للناس اللي دايرين خيار فرنسي. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوش الفيديو ديال الخيار الفرنسي بطبيعه الحال اللي تيقراو بالفرنسي يمكن لهم يدخلوا للقناه ويشوفوه. بحال الا كنتي شفتي داك الفيديو يمكن لك تكمل معنا هذا الفيديو، حيت غادي نذكر شي معلومات ممكن نكون ما ذكرتهاش في الفيديو اللي فات، وبالتالي غادي تستافد منها. اذا اول حاجه غنبداو بها وهي تعريف التنفس. التنفس هو عمليه تزود الجسم بغاز ثنائي الاكسجين O2 وتخلصه من غاز ثنائي اكسيد الكربون CO2. بمعنى ان التنفس هي هذيك العمليه اللي كتخلي الجسم يتزود بثنائي الاكسجين. فملي كندخلوا حنايا الهواء من فمنا ولا من نفنا، هاد الحركه هذه كتخلي ثنائي الاكسجين يدخل للذات ديالنا، وملي كنخرجوا الهواء من فمنا اولا من نفنا، هاد الحركه هذه كتخلي الذات ديالنا تخلص من ثنائي اكسيد الكربون CO2 اللي كطرحوا. هاد التنفس هذا كيف ما عاد قلت لكم كيتكون من جوج الحركات التنفسيه اللي هما فاش كتدخل الهواء، وهاد الحركه كتسمى باللغه العربيه بالشهيق، وعقلوا مزيان. الغرض من هاد الحركه هو انك تزود الجسم بثنائي الاكسجين O2. اما الحركه التنفسيه الثانيه وهي فاش تخرج الهواء سواء من فمك او من نفك، هاد الحركه التنفسيه كتسمى بالزفير. الغرض من هاد الحركه هو انك تخلص الذات ديالك من ثنائي اكسيد الكربون CO2. اذا هذا هو بكل بساطه التنفس. اوكي، دابا غادي نتعرفوا على اعضاء الجهاز التنفسي اللي كتمكن الذات ديالنا من التنفس. كيف ما كتشوفوا معايا هادو هما الاعضاء اللي كيكونوا الجهاز التنفسي، وخصكم تعقلوا عليهم ماشي غير بالاسم وانما بالشكل ايضا، حيت في الفروض في الغالب كيعطيك تسمي الاعضاء. عندنا مثلا الحفر الانفيه. الحفر الانفيه هما دوك الحفار اللي عندنا في نيفنا اللي كتدخل منهم وتخرج منهم الهواء، وكيتسموا ايضا بالتجاويف الانفيه. عقلوا مزيان. وعندنا ايضا التجويف الفموي، وعندنا البلعوم، وعندنا الحنجره، وعندنا موراها الرغامه، وعندنا القصبه الهوائيه. بالضبط عندنا جوج القصبات هوائيه رئيسيه كيف ما كتشوفوا. كاينه هاد القصبه الهوائيه اللي كاينه في جهه اليسار، وكاينه اللي كاينه في جهه اليمين. هاد القصبه الهوائيه كتسمى ايضا بالقصبه الرئويه، وكتسمى ايضا بالشعبه الهوائيه، وكتسمى ايضا بالشعبه الرئويه. صافي، انا تنقول لكم كاع المرادفات العلميه لهاد العضو هذا باش تعقلوا عليه. يعني الا تلاقيتي انت مثلا في الفرض مع شعبه هوائيه خصك تكون عارفه شنو هي. وهاد القصبه الهوائيه كيتفرعوا منها قصيبات هوائيه. قصيبات وهو تصغير، حتى الشكل ديالها تيكون صغير كيف ما كتشوف. عندنا قصبه كبيره كيتفرعوا منها قصيبات صغيره. هاد القصيبات كيتسموا ايضا بالقصيبات الهوائيه، وبالقصيبات الرئويه، وبالشعيبات الهوائيه، وبالشعيبات الرئويه. صافي، عقل مزيان. وفي الاخر ديال هاد الشعيبات ولا القصيبات كنلقاو مجموعه ديال الكراكب دايرين كي بحال شي توته اولا شي عنقود العنب. دابا انت كيف ما تخيلتي هذا الشكل هذا في دماغك، عرف ان هذا العنقود اولا هاد التوته كتسمى حويصله رئويه اولا كيس سنخي. الا جاك هذا الاسم ديال حويصله غريب فانا غادي نبسطو لك. دابا الهواء كتبقى داخله عبر القصبات القصيبات، في الاخر كتحصل في هذه الحويصله الرئويه. دابا هكا انت غادي تربط هذه المعلومه في دماغك ان الهواء كتحصل في الحويصله الرئويه، ودير في بالك انها كتسمى ايضا بالكيس السنخي. وإلا زومينا على هذه الحويصله ولا هذا الكيس السنخي فكيبان لنا بهذا الشكل هذا. هو كله كيف ما قلنا هذه مجموعه ديال الكراكب كيتسمى كيس سنخي ولا حويصله. وهذه الحويصله ولا الكيس السنخي تتكون محاطه بمجموعه من الشعيرات الدمويه اللي كتشوفهم في هذه الصوره. هذه العروق الزرقين والحمرين هما الشعيرات. كل كركوبه من هذه الكريكيبات اللي تيكونوا لنا الكيس السنخي ولا الحويصله كيتسموا سنخ. عقل مزيان. دابا غادي نتعرفوا على مسار الهواء في المسالك التنفسيه. اول حاجه خصك تعرفها قبل لا تعرف على هذا المسار ديال الهواء وهو المسالك التنفسيه. فاش تنقولوا المسالك التنفسيه انا تنقصدوا الاعضاء المجوفه، يعني اللي خاويه من الداخل، كي بحال الحفر الانفيه، كي بحال التجويف الفموي، كي بحال البلعوم، الحنجره، القصيبات وهكذا. الهواء المستنشق يعني الهواء اللي كندخلوه من خلال الانف ديالنا بالحفر الانفيه ديالو
اولا من خلال التجويف الفموي ديالنا، كيدوز على البلعوم، من بعد الحنجره، من بعد الرغامه، من بعد القصبتان الرئويتان اللي كيتسموا ايضا بالشعبتان الهوائيتان، من بعد كيدوز في التفرعات ديالهم اللي هما القصيبات الهوائيه ولا الشعيبات الرئويه، باش يوصل في الاخر للاكياس الصنخيه اللي كتسمى ايضا بالحويصلات الرئويه. اما الهواء ديال الزفير هو الهواء اللي كنخرجوها من فمنا ولا من نفنا، فكتاخذ نفس المسار ولكن في اتجاه معاكس، يعني كتبدا هذه من الحويصلات الرئويه او لا بالضبط من الاصناخ اللي كتكون الحويصلات الرئويه، وكتبقى غادا عبر القصيبات، من بعد القصبات، من بعد الرغامه، وهي غادا حتى كتخرج من الفم او لا من الانف. دابا غادي نتعرفوا على التبادلات التنفسيه على مستوى الرئتين. اول حاجه خصكم تفهموها وهي معنى التبادلات الغازيه التنفسيه. فاش تنقولوا تبادلات غازيه تنفسيه كنقصدوا انك غادي تعطيني واحد الغاز وانا غنعطيك واحد الغاز واحد اخر، فهمتي؟ كنتبادلوا نفس المفهوم اللي كديروا مع صحابك ولا هذا. فالجسم كياخذ ثنائي الاكسجين وكيعطي ثنائي اكسيد الكربون، يعني مقايضه. هذه القضيه كطرح على مستوى الرئتين وبالضبط بالاصناخ. الاصناخ اللي تعرفنا عليها هما دوك الكريكيبات. فالاصناخ مع من كتبادل مع الدم. كيف ما كنعرفوا الدم كيدور في الذات ديالنا، فالدم ملي كيمشي للاصناخ كيكون هاز معاه ثنائي اكسيد الكربون باش يعطيه للاصناخ. والاصناخ انت كتكون كتستنشق الهواء من خلال عمليه الشهيق، يعني كتدخل ثنائي الاكسجين لهذوك الاصناخ ديالك، فثنائي الاكسجين كيولي موجود في الاصناخ، كيعطيو الاصناخ ديك الساعه ثنائي الاكسجين للدم، والدم كيف ما قلنا كيعطيهم ثنائي اكسيد الكربون. دابا القضيه واضحه. بالاضافه لهذا الشيء، فالضغط ديال ثنائي الاكسجين اللي كيكون في الدم اللي داخل الرئتين كيكون قل من الضغط ديالو في الدم اللي خارج من الرئتين. كيفاش؟ دابا كيف ما كنعرفوا الدم تيدور في الذات، فالدم اللي غيمشي للريه شنو غيبغي يدير؟ غيبغي ياخذ ثنائي الاكسجين، يعني هذا الدم هذا فيه كميه قليله من ثنائي الاكسجين. هذه حاجه طبيعيه حيت هو جاي ياخذ ماشي جاي يعطي، وبالتالي غيكون الضغط ديالو وهو داخل قليل من ثنائي الاكسجين. فملي كياخذو وكيخرج من الريه باش يعطيه الاعضاء الاخرى، ديك الساعه كيكون غني بثنائي الاكسجين، يعني الضغط ديالو مرتفع. فهمتي؟ دابا نفس القضيه ولكن بشكل معكوس بالنسبه لثنائي اكسيد الكربون. فالضغط ديالو في الدم اللي كيكون داخل الرئتين تيكون كبر من الضغط ديالو في الدم اللي خارج من الرئتين، حيتاش الدم ملي كيدخل الرئتين كيخصو يحط ثنائي اكسيد الكربون يتخلص منه، فملي كيتخلص منه وتيخرج من الرئتين هذيك الساعه كيولي فيه ضغط منخفض ديال ثنائي اكسيد الكربون حيتاش راه تخلص منه. فهمتي؟ دابا غادي ندوزو لواحد المحور مهم بزاف خصكم تركزوا بزاف باش تفهموه بزاف، اللي هو آلية التبادلات الغازية التنفسية على مستوى الأصناخ الرئوية. الأصناخ الرئوية اللي تعرفنا عليها مسبقا، وهذا رسم تخطيطي ليها. هذه الكريكيبة هذه هي الصنخ الرئوي كيف ما كتشوفوا، وعندنا هنايا عرق زرق أو شعيرة دموية زرقاء، وعندنا شعيرة دموية حمراء. الشعيرة الدموية الزرقاء كتمثل لنا أن داك الدم اللي فيها زعما كيكون غني بثنائي أكسيد الكربون CO2. أما الشعيرة الدموية الحمراء فكيكون فيها دم غني بثنائي الأكسجين. قال لك فرق ضغط الغازات الموجودة بالدم والهواء الصنخي هو المسؤول عن التبادلات الغازية التنفسية وفقا لمبدأ انتشار الغاز. أول حاجة خصنا نعرفوها قبل لا نشرح لكم هادشي اللي قلنا وشنا هو الهواء الصنخي. الهواء الصنخي هو الهواء اللي وسط من الصنخ الرئوي. سهلة معنا. شنو هو هذا مبدأ انتشار الغاز؟ مبدأ انتشار الغاز ديجا قريتوه في الثاني اعدادي بالضبط في درس الهواء من حولنا في ذاك المحور ديال تشكل الرياح. قال لكم الأستاذ أن الرياح هي حركة أفقية للهواء من منطقة الضغط المرتفع إلى منطقة الضغط المنخفض. فثنائي الأكسجين وثنائي أكسيد الكربون غازات، يعني كينطبق عليهم نفس المبدأ. يعني بمعنى آخر إلا كان الضغط ديالهم مرتفع في شي بلاصة غيهربوا منها البلاصة اللي فيها ضغط منخفض ديالهم. هذه حاجة باينة. فالعرق الزرق أو الشعيرة الدموية الزرقاء قلنا فيها دم غني بثنائي أكسيد الكربون، وبالتالي غيكون الضغط ديال ثنائي أكسيد الكربون في هذه الشعيرة قوي بزاف.
وبالتالي غادي يهرب هاد ثنائي اكسيد الكربون من هاد الشعيره وغادي يدخل لهاد الصنخ. علاش؟ حيت الصنخ فيه ضغط منخفض من ثنائي اكسيد الكربون. نفس القضيه كطرا لثنائي الاكسجين، غير هي بشكل منعكس. فملي كتكون انت كتستنشق الهواء من خلال عمليه الشهيق كتدخل ثنائي الاكسجين المسالك الهوائيه التنفسيه ديالك حتى كتوصل للاصناخ. فملي كتوصل للاصناخ داك ثنائي الاكسجين كيرتفع الضغط ديالو وسط الصنخ، يعني خصو يهرب من الصنخ. فين غادي يمشي؟ كيدخل للشعيرات الدمويه. صافي، هكا كيتم التبادلات الغازيه التنفسيه على مستوى الاصناخ الرئويه. دابا غادي نتعرفوا على الخصائص اللي كتمكن هاد التبادلات الغازيه التنفسيه باش تطرا على مستوى الاصناخ، وهاد الخصائص خصكم تعقلوا عليها مزيان. اول خاصيه عندنا وهي المساحه الكبيره ديال الاصناخ والعدد الكبير ديالها. فهاد الكريكيبات هادو، هاد الاصناخ تيبانوا لك انت صغيورين، ولكن بالنسبه للجزيئات ديال غاز ثنائي الاكسجين وثنائي اكسيد الكربون كبار، حيت الجزيئات صغار بزاف، والعدد ديال هاد الاصناخ كتير. هذا كيعاون على حدوث هاد التبادلات الغازيه بشكل سلس. اضافه لهذا الشيء عندنا النفاذيه والرقه ديال الجدار الصنخي وجدار الشعيرات الدمويه. شنو كنقصدوا بهذا الشيء؟ كنقصدوا ان هاد الشعيرات، هاد العروقه الزرقين والحمرين، الجدار ديالهم رهيف بزاف، وكذلك حتى الاصناخ الجدار ديالهم رهيف بزاف، لدرجه ان الجزيئات ديال هاد الغازات كتقدر تخترق الجدار ديالهم وتدوز من الصنخ الى الشعيرات الدمويه اولا من الشعيرات الدمويه الى الصنخ. عندنا ايضا ترى هاد الاصناخ بالشعيرات الدمويه، وهذه حاجه باينه حيتاش كنشوفوا ان كل صنخ تيكون مغلف بهاد الشعيرات الدمويه الكثيره، وهذا الشيء كيعاون ايضا على هاد التبادلات الغازيه. وعندنا ايضا بطء الدوره الدمويه. الدوره الدمويه ما كتدورش بواحد السرعه مفرطه، وهذا الشيء كيعاون هاد الاصناخ باش تطرا تبادلات غازيه تنفسيه على خطر. دابا غندوزو لواحد المحور مهم ايضا اللي هو التبادلات الغازيه التنفسيه على مستوى الاعضاء. الاعضاء كنقصدوا بها جميع الاعضاء ديالنا، عضلات، مخ، كلاوي الى اخره، كلهم اعضاء الجسديه كتحتاج لثنائي الاكسجين ومواد القيت كتاخذهم من الدم، وفي المقابل كتطرح فيه ثنائي اكسيد الكربون ونفايات اخرى. في هذه الحاله تنقولوا ان الاعضاء تتنفس. علاش؟ حيتاش كتاخذ غاز وكتطرح غاز، يعني كتسمى كتنفس. فكيكون الضغط ديال ثنائي الاكسجين في الدم اللي داخل العضو كبير بالمقارنه مع الضغط ديالو في الدم اللي خارج من العضو، وهذه حاجه باينه حيتاش داك الدم اللي داخل العضو داخل ليه باش يعطيه ثنائي الاكسجين، يعني غيكون الدم فيه ضغط كبير ديال ثنائي الاكسجين، وداك العضو كياخذ منه ثنائي الاكسجين وتيخرج منه داك الدم فيه كميه قليله ديال ثنائي الاكسجين، وبالتالي غينخفض الضغط ديالو. والعكس كيطرا مع ثنائي اكسيد الكربون، فالدم اللي تيكون داخل العضو تتكون فيه كميه قليله ديال ثنائي اكسيد الكربون، وملي كيخرج منه كتولي فيه كميه كثيره ديال ثنائي اكسيد الكربون، حيت العضو كيعطيه ثنائي اكسيد الكربون. دابا غندوزو للمحور التالي اللي هو مهم ايضا، وهو التبادلات الغازيه التنفسيه على مستوى الخلايا. كتاخذ الخلايا ديال الاعضاء ديالنا ثنائي الاكسجين من الدم وكتطلق فيه ثنائي اكسيد الكربون CO2. كتسمى هذه الظاهره بالتنفس الخلوي، كتختلف الشده ديالها حسب طبيعه العضو والنشاط ديالو. فملي تعرفنا على تنفس الاعضاء، فجوهريا راه ماشي الاعضاء اللي كتنفس، وانما الخلايا ديالها هي اللي كتنفس. صافي. وهاد التبادلات الغازيه اللي كطرا ما بين الخلايا والدم فهي كطرا نتيجه الاختلاف ديال ضغط ثنائي الاكسجين وثنائي اكسيد الكربون ما بين الخلايا ديال العضو وما بين الدم اللي موجود بالشعيرات الدمويه. فثنائي الاكسجين كينتقل من الدم للخلايا، وثنائي اكسيد الكربون كينتقل من الخلايا للدم. دابا غندوزو المحور اللي هو تحرير طاقه مواد القيت. اللي كنقصدوه هنا بمواد القيت كنقصدو مواد القيت الطاقيه، كي بحال الجليكوز، الاحماض الدهنيه او الاحماض الامينيه في بعض الحالات. هاد المواد القيت الطاقيه تعرفنا عليهم في الدرس ديال الهضم والتربيه الغذائيه. الخلايا ديال الجسم ديالنا كتستعمل هاد المواد القيت الطاقيه مع ثنائي الاكسجين باش تنتج الطاقه اللي غتحتاجها باش تخدم وباش تبقى على قيد الحياه. منين كتجيب هادشي؟ كتجيبو من الدم. فملي كتجيب هاد المواد هادي كيتفاعلوا مع بعضياتهم. شكون هما اللي كيتفاعلوا مواد القيت الطاقيه كبحال الجليكوز اولا الاحماض الدهنيه مع ثنائي الاكسجين. فهاد التفاعل ديال هاد الجليكوز مع ثنائي الاكسجين كيعطيها الطاقه
وكيعطيها ثنائي اكسيد الكربون ونفايات اخرى. كتسمى هذه الظاهره هذه بالاكسده. علاش سميناها بالاكسده؟ حيت تمت اضافه الاكسجين للجليكوز، يعني تمت اكسدته. هذه باينه. كيتم التعبير على هذا التفاعل الكيميائي اللي كيطرى ما بين هاد المواد القيت وثنائي الاكسجين بهذه الكتابات التاليه، يا اما بهذه الحصيله التاليه اللي كنكتبوها بهذا الشكل: ثنائي الاكسجين زائد الجليكوز، كنديروا سهم، كنديروا الطاقه، كنديروا زائد، كنديروا ثنائي اكسيد الكربون، كنديروا زائد الماء. بمعنى ان ثنائي الاكسجين يتفاعل مع الجليكوز يعطي هذاك السهم كيعني يعطي هاد المواد هذه، اولا كنعبروا عليها بهذه المعادله الحصيله اللي كتكتب بهذا الشكل. في المعادله الحصيله كيف ما كتعرفوا كنستعملوا الصيغ الكيميائيه ديال الجزيئات. كنديروا الصيغه الكيميائيه ديال جزيئات الجليكوز اللي هي C6H12O6، كنديروا زائد الصيغه الكيميائيه ديال ثنائي الاكسجين O2، وكنديروا سهم اللي كيعني لنا يعطي CO2 زائد H2O اللي هو الماء زائد لينيرجي اللي هي الطاقه. اوكي، شنو هو الفرق ما بين التنفس الرئوي والخلوي؟ التنفس الرئوي اول حاجه خصكم تعرفوا عليه هو انه كيطرى على مستوى الجهاز التنفسي اللي تعرفنا عليه مسبقا، وهذا الجهاز التنفسي كيمكن الجسم من القيام بتبادلات غازيه تنفسيه مع الوسط الخارجي اللي هو الهواء. بمعنى ان الذات ديالنا من خلال الجهاز التنفسي كتمكن باش طرح في الهواء اللي هو وسط خارجي ثنائي اكسيد الكربون وتجبد منه ثنائي الاكسجين. هذه كتسمى تبادلات غازيه تنفسيه ما بين الجسم والوسط الخارجي اللي هو الهواء. اما التنفس الخلوي فهو العكس ديالو. فالتنفس الخلوي اولا تيقصدوا به مجموع الاليات الحوايج زعما اللي كتمكن الخلايا من القيام بتبادلات غازيه مع الوسط الداخلي. شنو هو الوسط الداخلي؟ هو الدم اولا اللنف. هادشي تعرفنا عليه في التنفس ديال الخلايا. شفنا انها كتاخذ من الدم ثنائي الاكسجين وكتطرح فيه ثنائي اكسيد الكربون، والدم كيتعتبر وسط داخلي حيت كاين داخل الذات ديالك. اما الهواء كيتعتبر وسط خارجي حيت كاين خارج الذات ديالك. فهمتي؟ هذا هو الفرق بيناتهم. دابا غندوزو للمحور التالي اللي هو آلية التهوية الرئوية. فهاد المحور غنتعرفوا على الحوايج اللي كتخلي التنفس الرئوي يطرى. من هاد الحوايج هذه كنلقاو الشكل ديال القفص الصدري اللي مكون من هاد الاضلوع هادو كيف ما كتشوف في الطرف ديالها. كنلاحظوا انهم مقسومين. فعلاش مقسومين؟ باش الا تنفخ الصدر ديالك ما يتهرسوش العظام. الا كان عظم واحد غيبدا يتمدد في الاخر غيتهرس، وانما حيتاش هو داير بحال الفيزاغرا ممكن يتنفخ ويرجع لبلاصتو. وعندما بنكون لا ضلع اخر كاين مجموعه من العضلات اللي كيتسموا بالعضلات البيضلعيه. علاش سماهم بيضلعيه؟ حيت جاو ما بين الاضلاع. بيضلعيه يعني بين الاضلاع. صافي، هذه حاجه باينه. عندنا ايضا واحد العضله كاينه لتحت اللي هي الحجاب الحاجز. هي عباره عن عضله مسطحه. دابا هاد العضلات البيضلعيه وعضله الحجاب الحاجز كتعمل على زياده حجم التجويف الصدري، يعني كتنفخ الصدر ديالك، كتزيد في الحجم الصدر ديالك بفضل التقلصات ديالهم. ملي كيتقلصوا العضلات البيضلعيه كيهزوا الصدر ديالك للفوق. ملي كتقلص الحجاب الحاجز كيدفعوا الاعضاء اللي كاينين بحال المعده والمصارن لتحت باش يخليو البلاصه للريه باش تنفخ وتعمر بالهواء وباش تطرى عمليه الشهيق. فملي كتتم عمليه الشهيق وكندوزو لعمليه الزفير، ديك الساعه كتبدا العضلات البيضلعيه والحجاب الحاجز يتقلصوا. بعد ما كطرى عمليه الشهيق بشكل تام كيبداو هاد العضلات هادو بالارتخاء. فالحجم ديال الصدر ديالك كيبدا يتقلص وكيبدا يضغط على الرئتين ديالك، والرئتين ديالك ملي كيتضغط عليهم كتخرج منهم الهواء عبر المسالك التنفسيه الى الخارج. شتي هاد الاليه ديال التهويه ديال الرئه دايره كي بحال الخدمه ديال الرابوس. فاش تنبغيو نعمروا الرابوس بالهواء شنو كنديروا؟ كنحلوه باش هذيك الجله ديالو ويتوسع الحجم ديالو ويعمر بالهواء. فاش تنبغيو نفخوا على النفخ بالرابوس كنبركوا عليه باش كتقلص ديك الجلده وكتهرب الهواء من وسط الجلده عبر المسلك ديال هذاك الرابوس. نفس القضيه حتى بالنسبه للصدر ديالنا. فاش تنكونوا في عمليه الشهيق باغيين ندخلوا الهواء كيتزاد الحجم ديال الصدر من خلال تقلصات العضلات. ملي كتكون عمليه الزفير يعني غتخرج الهواء كيتقلص الحجم الصدر باش يتضغط على هذيك الرئتين وتخرج منهم الهواء. دابا غندوزو لاخر محور في هذا الفيديو اللي هو وقايه الجهاز التنفسي.
الجهاز التنفسي كيكون في تماس دائم مع الوسط الخارجي اللي هو الهواء، وهذا الشيء كيخليه يكون اكثر عرضه للاصابه بالالتهابات والتعفنات المتعدده كبحال الزكام. الزكام هو مرض معدي كيتنقل من شخص لاخر من خلال الرذاذ اللعابي، مثلا لا عطس عليك شي واحد، او لا من خلال الرذاذ التنفسي ديالو، يعني من خلال الهواء اللي تخرج له من فمه ولا من نيفو، كيكون فيها واحد الرذاذ ما كيبانش بالعين المجرده. الا استنشقتيه نتايا كتلتقط العدوى. الاعراض ديالو وهي السخانه، تتكون درجه الحراره ديالك مرتفعه، والتعب الشديد، والصداع ديال الراس، والسعال. وباش توقي راسك منه كيخصك تاخذ التلقيح السنوي ضد الزكام، بالاضافه للتباعد الاجتماعي، يعني بنادم تسلم عليه غير باليد هكايا ولا غير من البعيد، ماشي ضروري تسلم عليه من الوجه، وبالخصوص في البرد وفي الشتاء كيكون هذا الزكام منتشر بكثره. اما الادويه اللي كيوصفها لك الطبيب كتوقف المضاعفات ديالو، حيت الزكام الا مشى حتى تمكن من الانسان كتولي عنده مضاعفات خطيره كبحال التعفنات الرئويه الى اخره. وعندنا ايضا السل وهو مرض قاتل ومعدي، كينتقل من شخص لاخر من خلال الرذاذ اللعابي، يعني لا عطس عليك، او لا الرذاذ التنفسي، ومن خلال الغبره ديال البيت ديالو. يعني مثلا الا كان شي مريض مثلا في شي بيت ودخلتي واستنشقتي ديك الغبره ديال البيت ديالو، غادي تلتقط العدوى، الله يسر. ومن خلال الاواني ديالو والطعام ديالو، يعني الا كليتي معاه في التبصيل او لا كليتي شي ماكله ديالو مثلا عض منها وخلاها. الاعراض ديالو هي السعال والهزال العام، يعني كيولي عندك واحد الضعف شديد في الجسم ديالك، والتعب وصفرة الوجه، تيولي اللون ديال الانسان صفر، وعسر التنفس، كتولي عند الانسان صعوبه في التنفس، وبطبيعه الحال الحمى المرتفعه. وللوقايه من هذا المرض الدول ديال العالم كلها كتجبر الاباء على تلقيح الاطفال ديالهم بعد الولاده ديالهم بشكل مباشر باش يتم القضاء على هذا المرض هذا. وكيمكن تجنب هذا المرض هذا من خلال التباعد الاجتماعي والنظافه. وباش يتم العلاج ديالو كتستعمل مضادات حيويه كيوصفها الطبيب للمريض.